Une journée sans internet, on va voir la journée تاعنا كيفاش غادي تفوت sans internet. Alors sans connexion, sans Facebook, sans Insta. غادي نشوفوا اليوم ما جا في خاطرها البسبوسه، قالت لك ديري لي بسبوسه. انا درنا البسبوسه. لا غوسيت ديتها من عند ام وليد. Mais on va voir, on va essayer de voir. البسبوسه تاعنا كي تجي غادي نديرها في هذا ان بلا. والشربات وجدناها من قبل، نقرو درنا خبيزات. راهي 1:10 مازال ما فطرنا. الفطور درناه خفيف اليوم. كان باقينا الماكله تاع البارح، صافي غراوز وزاد قلينا الكابويا مليحه، سي بون بور لا سونتي. الكابويا جادور الكابويا. كاش نهار ندير لكم اون روسيت ان غاتو او كورجيت اي بيتراف. C'est une très belle recette. Une fois درتها مي ما درتلكمش فيديو ليها. À plus tard. سام. الشربات نتاعنا راهي توجد تاع البسبوسه كيما بغاتها. On va découvrir ensemble الشربات بالبسبوسه. انا درناها في البلا. ها شو لو تاعها الي بون. شكون فينا ما ياكلش ما يبغيش ياكل ولا بلا نقعد كيما هاك باش هذا لو دو بريفيرونس. ما نضربوش لو فوين تاعنا في لو بلا اللي غادي ندخلو في الكوشه. سك شغل لاباط اللي تكون فيها لا لوفور ولا يكون فيها البيض ولا ما تطلعش بيان كوم يلفو. نديرو السيرو. نديرو السيرو باتومون غادي بروحها تطلع بدو فوليوم. درنا كونفيتور راهي الزوج تاع الحشيه. شوف الحاجه المليحه كو لو غاتو تاعنا بوغ لا بوز تي ولا لا بوز كافي راهي واجده. خلوه يبرد بيان كوم يلفو يشرب بيان كوم يلفو. نزيدو شويه كونفيتور. ما نطولش عليكم. هاونات كوكو هذه طريقه كاع راكم تعرفوا ديروها ماشي سي با سورسي. انا جوست وريت لكم نوري لكم كالكو تروك اللي نديروهم كالكو استيوس اون بليس دو سا واش نقدر ندير في لا جورني تاعي سون انترنت. سيتو جايه بصحتكم. واللي تحب تجربها ما عليكم دوك ندير لكم لا روسيت اون ستوري. Alors on continue avec une journée sans internet. اليوم غادي نقدم لكم طريقه تحضير تاع النعناع كي تيبسوه. شوفوا طريقه التحضير تاعها سي تري تري فاسيل. انا حسيت بلي حاجه اللي قالها بزاف تاع معلومات كلش ما هي تو سامبلومون النعناع راه 3 بساميل. الوغ انا سييت خطره اون فوا نجح لي وهذه سي لا دوزيام فوا. ما عليكم غير تحكموا الربطه تاع النعناع تقصوها بيان باش تجيها سور ميزور وديروها في بلاصه تاع ظل وهواء باسكو يا با ترو دوميديتي وتخلوها هنا. هذه توجور بلاصه تاعنا بلاصه الثوم والبصله كما يكون اون ريكولت تاع الثوم والبصله نحطوهم هنايا. الوغ ننصحكم باش ديروه سيوها ما خسرتو بالو. ومن بعد اون فوا يبس لكم عندها اون سيمين هكا يبس ولا عاودوا فتوه بيان وديروا دون اون بواط ا كونسيرفي. تلقاوها في المشتى. تشوز باي باي.
هادو سي دو جور دو سوفونير شريتهم اسطنبول لا تركي، وكاين اللي شريتهم من تونس. وكانوا كلي شغل تاع بيسك نحاس في شعر ما حكيتهمش. جي يوتيليزي اون ميثود وين درت فيهم بالنشاف، درت فيهم الملح، حكيتهم بيان بالملح، ومن بعد زدت الخل الابيض فوليوم 90 وحكيتهم. شوف لي ريزولطا غادي نبينها لكم، وغادي نزيد نحكم باش الريزولطا يبان لكم بيان كوم يلفو. هذا اسطنبول. كاين شحال من ميثود تقدروا تاني تستعملوا. انا دايره الخل، تقدروا تستعملوا كذلك لا بيكربونات دو سود. طون صا كي شغل لا كونتيتي وتحكوا تبعدوا شويه وجهكم باسكو لو غاز توكسيك هذاك اللي داخل سا يضركم. Alors je partage معكم mes petites décorations que je fais pendant mon temps libre, puisqu'on a beaucoup de temps libre. J'essaye. Donc على بالي بلي توا شويه راهي مخلطه عليكم. J'ai essayé de organiser واش درت كوم رياليزاسيون بعد نوريلكم. اتو الريزولطا هادي تاع اللي مازال ما درت لها حتى حاجه. C'est le même produit, c'est la même matière. وهذا اللي حكيته بالخل والملح والبيكربونات. Salam jma'a, je voulais prendre une petite pause café. C'est après le déjeuner. Alors pour le gâteau تاعنا بسبوسه وجدناها سي في pas mal de trucs درناهم. Alors انا بغيت نوريلكم un souvenir اللي شريته هذا من تونس و je le trouve que vraiment c'est très beau. Alors على حنا في بلادنا ما يديروش فايسكي من هكا et ça se vend comme des petits gâteaux. On peut encourager الأعمال الحرفية والتقليدية. فايس كيما هاك ينباعوا رخاص، ما ينباعوش غاليين بزاف، كو تو الموند بويس لاشتي ويجي ان اترونجي ولا مام حنا c'est-à-dire les habitants en Algérie يشرو هادو فايس. ça reste souvenir. انا je les gardais toujours, ça fait je sais pas combien d'années, mais اليوم j'ai décidé نقلع عليه لو بلاستيك هذا كي شغل تالمون بغيت نستحفظ عليه، خليته توجور كوفر في هذا لو بلاستيك. راني قربت ليه هذه مي با دو سوسي. مي اليوم ديسيديت نقلع على خليته يتنفس باسكو انا مون افي كاع صوالح كو سوا فيفونت ولا بور موا مين يدخلوا عندي للدار ولا سي دي شوز كي سون فيفون كو لازمنا نتهلاو فيهم. تالمو لي عجبني وكلش قلت نخليه في لو بلاستيك نحميه من لا بوسيير، نحميه من بزاف صوالح. اليوم جي ديسيدي باش نعطيه une petite liberté à lui. alors كيما je sais pas là comment تبيني ولا je suis pas fan تاع لا ليكتور فرانشمون، مي ماذا بيا هذه الموهبه نزيد نكبرها ونديرها. درت انا اوبجيكتيف كو هذا شريته في اون plutôt un petit séjour que je l'ai organisé. بدأت تعرفوا واش ندير كوم دي روندوني اي دي سورتي. شريته وما قريتهش، قريت كلكو باج عاود حبست. هذا اختار جي ديسيدي باش نكمله. راني واصله عند رقم 45. سي اون تري بيل هيستوار، très belle histoire اللي تعطينا un peu de positivité plus que la positivité. بديتها le 16 juin 2020 à 1h12 du matin. قريت quelques pages que chaque fois من نقرا quelques pages ولا نكتب لا دات حتى نعرف شحال combien de temps يشد لي هذا الكتاب ولا هذا لو رومان ولا كلكو سوا. اوكي نخليكم à tout à l'heure, Inch'Allah. Salam alaikum, une deuxième fois, de retour مع les décorations تاعي اللي درتهم اليوم. une réalisation le réalisita ما بديتهاش بكري، c'était vers les coups de 16h هكا 16h30. الآن راهي 22h مي كنت ندير دي كوبور ما درتهمش في قحدي في 5 سوايع جوبونس ولا 6 سوايع، درتهم متقطعين
هذا ce que j'ai réalisé parce que je fais la décoration تاع les plantes, tout ce qui est cactus et plantes succulents. هذه الخطرة درت une petite gamme تاع tout ce qui est artificiel parce qu'il y a des gens qui veulent un truc artificiel. هاولين. J'espère que عجبتكم هذه la série. Ok, ma journée sans internet elle a pris sa fin. J'espère que la journée تاع اليوم عجبتكم وعرفتوا واش درت à peu près. إلى اللقاء. Bonne soirée. Comme je dois ranger tout, il est 22 h, je suis un peu fatiguée après le résultat واش درته, mais عجبني le résultat. أنا عجبوني sincèrement, mais هذا le petit coin, le petit atelier dans ma chambre اللي ندير فيه la décoration, je dois la ranger tout de suite. ونخليكم ونعاود نولي لكم. باي. C'est bon, كملت le petit ménage تاع mon petit atelier, لميت كلش, c'est bon. واليوم نقول لكم bonne nuit, à demain.